السلام عليكم الأصدقاء، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم بوكي ماروك. اليوم ان شاء الله غادي نفتحوا واحد ال box ديال Mega Latias EX. هاد ال box كيتباع، صراحة انا شريتو شوية رخيص، 45 دولار. غادي نخليكم الثمن في الفيديو في المونتاج. mais هاد ال box صراحة ماشي populaire بزاف parce que زايد وينقص في الثمن. ملي خرج كان شوية غالي، jusqu'à maintenant كاين les magasins اللي كيبيعوه ب 60 دولار، mais ما بقاش très très populaire لحقاش ال promo card اللي فيه ما كتسواش vraiment بزاف. هو فيه deux promo cards، فيه ال promo card هادي وفيه jumbo card. هاد les cartes الكبار كيسميهم jumbo، c'est la même غير واش هي داينها كبيرة وداينها 3D. donc ملي غادي نحلوها غادي نشوفوها ensemble، غادي تشوفوها كي دايرة. ال packs اللي فيه الداخل ديال Mega Evolution، ال pack ديال Mega Evolution صراحة زوين. الا مشينا نشوفو في ال Rare Candy، الا دخلنا باش نشوفو شنو تقدر تلقى فيه وشنو les cartes اللي غاليين غاليين، كاين des cartes gold. هادو كاع هادو c'est vraiment rare rare باش تاخدهم، تاع Mega Lucario وهاد Mega Gardevoir. mais حنا غادي نشوفو الكارطا par exemple هادي ديال Mega Gardevoir عادية ماشي gold، كدير 205 دولار. وكما شفتو كما العادة الثمن زايد ونقص، راه كان دير 260 دولار mais راه زايدة وتنقص في الثمن. كنقول لكم هذا الشيء وانا عارف بلي هادشي راه مزيان لينا حنا اللي كنبغيو، لحقاش الناس vraiment ال scalpers كيسميوهم في ميريكان، اللي كيمشيو يشريو ال boxes بزاف ويخليهم في الديور عندهم وهادي ويبقاو يزيدوا في الثمن، هادوك vraiment كلاوها صحيحه في هاد القضية هادي، parce que كلشي راه زايد ونقص الثمن ومزيانه لينا حنايا. par exemple هاد ال box ما كنتش تقدر تلقاه مقل 60 دولار، دابا 45 دولار، c'est une bonne chose. Donc بلا ما نطولو غادي نشوفو ال box ديالنا. كيجي بحال هكا، فيه كما قلت لكم la petite promo card هنايا وفيه la grosse ال jumbo. كيجي بربعه ديال les packs تاع ال Mega Evolution و صافي، هادشي اللي فيه. في اللور كيجي على هاد الشكل، تيجي Mega Latias printed in the USA، c'est comme ça que ça ça vient. يا باش تقراو هادشي نخليكم تقراو. bon، غادي نحاولو نفتحوه نشوفو منين نقدرو نفتحوه. je pense من هنايا. نخليو carton de côté. كيجي بحال هكا bien protégé بالبلاستيك. نحيدو البلاستيكه الفوقانيه. هاد البلاستيكه كتجينا promo card ديالنا، غادي نحلوها هي الاولى. كتجي bien protégée، ça c'est bonne chose. donc غنحيدو هاد البلاستيكه نديروها de côté، وكتجينا ال promo card على هاد الشكل، Mega Latias EX numéro 11، très brillant. Donc كنديروها في ال sleeve ديالها ونحطوها de côté. ها نديروها هنايا حتى نحلو ال boxes ونشوفو شنو عندنا اخر. عندنا هاد ال carte jumbo، c'est la même، هي نفسها، الا لاحظتو 3D. هادو des cartes promotionnelles، كيديروهم مرة مرة وكاين اللي كيجمعهم. كتجي على هاد الشكل في الخلف، نفسها نفس la même carte غير 3D وكيسميهم les cartes jumbo. غادي نحط هذا côté لهيها البلاصة ونخرجوا ال packs ديالنا. انا حسب لي غادي يعطونا اربعة ديال les packs ديال Mega Evolution، mais finalement عندنا deux packs Mega Evolution وعندنا deux packs ديال Destined Rivals، ça c'est une bonne chose. Donc هنايا donc عندنا كيما قلت لكم، انا كيعجبني ال pack ديال Destined Rivals ولا نخليوه في التالي. mais شنو غادي نديرو في هذا الفيديو؟ غادي نديرو pack ب pack، غادي نشوفو شكون اللي غادي يغلب في هاد الزوج. donc غادي نديرو سينتيا ضد هادي. هادي وغادي نديرو هادي ضد هادي. Donc غادي نبداو pack بال pack. Okay، غادي نبداو بال pack ديال Mega Evolution. نقولوا بسم الله. ان شاء الله نلقاو شي حاجه. Mais كما قلت لك هاد ال box فيه غير 4 ديال les boosters، donc ما غاديش يكونوا بزاف ديال les chances. Les chances غادي يكونوا شوية ناقصين، mais c'est pas grave. عندنا هاد الكود اللي بغاة، نديرو energy card، نديروها هي الاولى. Parfait، ونبداو. عندنا Basic Energy. Okay، عندنا نيكيت normal، عندنا سنوم normal، عندنا سكورباني تا هو normal، عندنا تينكاتوف normal، عندنا تينكاتون uncommon، عندنا اسيرولاز ميستشيف uncommon، عندنا كادابرا uncommon، عندنا une carte rare ديال هارياما rare، c'est holo foil. وعندنا شي كارت اللور، عندنا une carte Energy Switch common. Okay، وعندنا une dernière carte، c'est une carte rare حتى هي. Donc دينا deux cartes rares في هاد ال box ديال ديالغا. Okay، عندنا deux cartes rares avec une carte holo foil. Ça, c'est beau. On va le mettre de ce côté. دابا غادي نشوفوا واش Destined Rivals غادي يقدر يغلب Mega Evolution في هاد la partie. Donc غادي ناخدو هادي، غادي نشوفو هذا ال box، وهنا غادي نحطو الحوايج اللي خديناهم من chaque pack. واخا هاد الكود ها هو energy، نديروها هي الاولى. Parfait، Basic Energy هي الاولى، ماجيكارب، بيتشو، توروس، موربيكو، اوغيربون، هيبنو. هيبنو déjà خرجنا من l'ancienne box ديال la dernière vidéo. Donc شنو عندنا اخر؟ ساكريد اش حتى هو كان عندنا قبل. عندنا هاد ال carte reverse holo دا ارفنس ميستشيف و la carte، oh my God، عندنا super illustration rare. Oh my God، غادي نشوفوها ensemble ونشوفو شنو عندنا. عندنا super illustration rare كيكون فيها جوج ديال النجمات، donc غادي نشوفو شنو عطاونا فيها. Sur 3، 1، 2، 3. Okay، سينسياس غارشامب. My God، عندنا carte rare حتى هي هنايا، غادي نحطوها de côté. وعندنا هادي غادي نسليفيوها. انا ما عرفتش الثمن ديالهم، غادي نديرها لكم هنا، غتكونوا نتوما شفتوها قبل. Mais pour هادي غادي نديرها في ال top loader parce que je sais très bien que les cartes ديال سينتيا غاليين. هادي super illustration rare فيها جوج ديال النجمات. واو، donc هادي غادي نديروها هنايا وغادي نديروها حتى في واحد top loader، غنجبدو باش نحافظوا عليها. Donc غادي نحطوها هنايا. Donc jusqu'à maintenant je pense بلي انه Destined Rivals هو اللي راه غالب في هاد الزوج. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي نفتحو ال pack زوج ديال Mega Evolution ونشوفو واش غادي يرجع في المسابقة. نقولو بسم الله. عندنا واحد spoiler. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعطيكم الكود، ها هو. غادي نديرو ال energy نحطوها هنايا ونبداو نشوفو ورقة بورقة. Donc عندنا Basic Energy، عندنا. غرافاياي، عندهم واحد الاسماء شوية غريبه. عندنا ناتلي، تشيكوريتا، okay، مانتين، okay، غولدينغو uncommon. j'aime bien l'art زوين صراحه، هذه كارطه زوينه. عندنا Premium Power Pro، عندنا جرومبينك uncommon. يلا ال Mega Evolution خصك ترجع في مسابقه، ما عرفت شنو غيتقدر تعطينا. عندنا une carte Lillie's Determination، vraiment زوينة الصراحه، reverse holo، très très jolie، واعره. donc ال carte اللي موراها هي ال carte اللي فيها normalement ما فيهاش صراحه، حتى هي carte holo ديال تينكاتينغ. هو دابا نشوفو la carte اللي فيها كارت عادية، c'est une carte rare ديال ميغانيوم. okay، c'est carte holo ديال ميغانيوم. bon، Mega Evolution ما ديناش منه super illustration rare، mais دينا quand même des بزاف ديال الحوايج اخرين. غادي نشوفو في التالي، غادي نديرو la différence ديال شنو خرجنا من Mega Evolution مع Destined Rivals. دابا اخر pack ديال Destined Rivals، comment عطينا شي حاجة اخرى، عطينا شي حاجة اخرى، عطينا شي super illustration rare ولا غير illustration rare. الا عطيتنا juste illustration rare غادي نكون happy. okay، okay، اخر pack، نقولوا بسم الله. Basic Energy، بوريغون 2، بيبيتار، ستاريو، نيدو رينو، ستارمي، رابيداش. قربنا les cartes rares. عندنا ماني سكرافتي، عندنا carte reverse holo ياما، وعندنا اخر كارت. غادي نشوفو شنو فيها. لا ما عندناش هذه ما قبل التالية. donc عندنا راتاتا حتى هذه reverse holo، و la carte اللي قبلها مور هذه عندنا un ex. okay، on va voir c'est quoi. c'est la même carte ديال Team Rocket Persian EX، mais c'est un numéro différent. الا عقلتو الفيديو اللي قبل خرجنا واحد ال carte promo ديال Team Rocket Persian EX، je pense que c'est la même، mais c'est le numéro il est différent. Bon, c'est une bonne chose. غناخدوها مزيان. okay، دابا غادي نحاولوا نشوفوا شنو خرجنا من chaque pack. غادي نبداو ب Mega Evolution. donc خدينا une carte rare ميغانيوم، une carte holo تينكا تينكا، Lillie's Determination تاهي holo، voyez كي كتبريف مع الضو. وعندنا هارياما، c'est une carte rare et holo. وعندنا une Energy Switch trainer تا هي هولو. وعندنا ديال كاع une carte rare holo. mais في Destined Rivals عندنا une carte super illustration rare تاع سينتيا غارشومب، عندنا يانما reverse holo، عندنا راتاتا reverse holo، عندنا un EX تاع بيرجيان، وعندنا une reverse holo، وعندنا une carte rare holo. bien sûr ما نساوش la carte promotionnelle، هذه غنديروها في الوسط، هذه ما تابعه حتى شي وحده فيهم. donc نتمنى يكون عجبكم الفيديو اليوم. ما تنساوش ديروا j'aime et subscribe la chaîne ديال اليوتيوب، ونشوفوا ان شاء الله في la prochaine vidéo، وشكرا.